बिस्मिल्लाह। आपको कहना चाहिए था मैं आपकी गोदी में नहीं आता, आप मुझे छतरी इतनी करते हो। मैं उसकी पाउंड को जगलिंग बुरी बात है बेटा, उसके पैर हाथ पैर। आउज़ु बिल्लाह पढ़ो क्या हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير इज़ अंतुम बिल उद। सर मैं आपसे पूछ रहा था कि आप एक पेज दिया करोगे, जिस रोज एक पेज दिया करो। यार पहले पढ़ लो फिर उसके बाद बातें कर। पहले अपना सारा पूरा पढ़ लिया करो। उदवतिन दुनिया वहुम बिल उदवतिल कुसवा वर्रकबु असफला मिनकुम वलो तवाद्दुम لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا लियहलिका लल नहीं है, अगर मिलाना है तो मफ़ऊल लियहलिका। ليهلك من هلك मिन नहीं है, मन हलका। सर उनसा पढ़े ना। मन हलका मन हलक हलका أنبيانة ويحيى हम बय्यिनतिन من حي أم بينة وإن الله لسميع عليم إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ماما वला तना। बेटा हम रोज ही लेट सोते हैं 10 बजे, और कितना लेट सोना है? सुबह 4 बजे नमाज पढ़ 10:30 ولا تنازعتم في الأمر लाइक बिस्तर डालो 10 यार तुम पहले पढ़ लो, एक वक्त में एक काम पे फोकस किया करो। تنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم في أعينكم وليقضي في أعينكم ये वाला है पढ़ना है। قليلا वयुक़ल्लिलुकुम सीधे होके बैठो। वयुक़ल्लिलुकुम في أعينهم وليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا। एक मिनट क्या हो गया जी। या अय्युहल्लज़ीना يا أيها الذين
آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا ولا تنازعوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع صابرين. الصابرين ولا تكونوا خرجوا الذين كالذين خرجوا من ديارهم بطرا بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط بال मेरे मुंह में आ गया وإذ زين لهم الشيطان شيطان. सर हमने मुहीत तक पढ़ा नहीं नहीं, आगे एक और आए थे। وإذ शैतानु لهم شيطان أما أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكس على عقبيه نكص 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 على عقبيه فقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله पढ़ें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. जी। إذ يقول المنافقون الذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم आपका वॉल्यूम बहुत स्लो है, थोड़ा जोर से पढ़ें। ولو बस ترى إذ बस يتوفى ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق حريق. حريق ये कॉफ देखें, नीचे दाल देखें, ये ऑरेंज ऑरेंज हो रहे हैं ना, ये हुरूफ कलकला में से। हुरूफ कलकला पर फोर्स करके पढ़ेंगे जब वक्फ करेंगे। ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. ولو ترى إذ यहाँ से ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
पढ़ें कदअबी كدأب कदअबी كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. पढ़ें ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا وأغرقنا آل فرعون فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. إن شر الذين الذين عاهدت منهم ثم ينقضون ينقضون ثم ينقضون ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. الذين عاهدت ये पढ़ ली ना आयत। जी पढ़ लिया सर. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. बढ़िया से فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. وإما تخافن من قوم خيانة وأما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإذ وأعدوا لهم وأعدوا لهم ما استطعتم ما من استطعتم ما استطعتم من قوة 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 ومن ومن رباط الخيل رباط الخيل ترهبون به عدو الله عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله الله يعلمهم الله يعلمهم وما تنفقوا وما تنفقوا وما تنفقوا شيء في سبيل من الله شيء يوفى من شيء من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن جنحوا للسلم فاجنح وجنح له فاجنح فاجنح فجنح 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 لها एक लगेगी وتوكل कनपट्टी के नीचे, एक लगेगी कान के नीचे. وتوكل माइक खोलें يحيى जल्दी وتوكل على الله توكل على الله إنه هو السميع العليم जी करनी एक यحया जी सर कहाँ चले गए सर तुम्हारे लिए पढ़ा रहे हैं तो सर को म्यूट क्यों कर रहे हो तुम बीच में? नहीं मुझे आवाज आ रहा है उसको लेकिन आप सर को तुम्हारी तो नहीं जा रही ना, सो डोंट म्यूट इट. ओके أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون
وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. دي يحيى.